هو نفس السيناريو المعفن بتاع كل مره، مفيش تغيير منه قسما بالله. في تغيير فيه هو الشوط الاولاني نجيب جون، الشوط الثاني لما يتعادل لما يتغلب، مفيش اي تغيير، مفيش اي حاجه جديده. مدرب ما بيتعلمش، مدرب ما بيتطورش، مدرب مفيش منه اي حاجه تاخدها منه، مفيش اي نيله. احنا قلنا بعد ماتش القمه خلاص يمشي، يغور مدرب مفيش منه اي لازمه يا عم. مدرب ما عندوش رؤيه، مدرب ما عندوش شخصيه. وهو لو كان عنده شخصيه النهارده، هو لو مدرب عنده شخصيه في كل الماتشات اللي فاتت دي كلها، لما تتعادل المفروض فريقك تقف تاني على رجلها وتجيب التاني وتكسب. لكن مدرب بلا شخصيه، ما عندوش شخصيه، فعشان كده مش مصدر الشخصيه ديت للعيبه بتاعته، مفيش منه خالص. النهارده بعد ما جبت جول في الشوط الاولاني المفروض كنت تدوس وتخلص. لكن ايه؟ ازاي الشوط الثاني يخش عليا اقعد بقى اتمرقع في الشوط الثاني لحد ما يدخل فيها التعادل من جون؟ ايه من جون ملوش اي لازمه. هم غلطه مننا احنا، ده طول الماتش ما بيعملوش هجمه يا راجل، طول الماتش ما بيعملوش هجمه عينه واحده. الجون اللي يدخل فينا جون ملوش اي لازمه وغلطه مننا احنا. مفيش اسوأ من كده، مفيش اسوأ من كده. ليه؟ لان انت عندك مدرب مش مدي شخصيته للعيبه بتاعته، مش مدي القوه والشراسه للعيبه بتاعته، مفيش منه.